lexique, lexique thématique, la description d'une personne. معجم موضوعاتي. وصف شخص. J'observe et je découvre. Avec son visage souriant et son corps sportif, Rachid était très heureux de se rendre à son travail. Il était toujours habillé simplement. Il portait un t-shirt de couleur mauve, un pantalon bleu et des espadrilles claires. Cela lui donnait un air décontracté. C'est une personne dynamique, pleine d'énergie et à l'esprit compétitif, très ambitieux et audacieux. Il voulait à tout prix que les quartiers de la ville soient propres, sans ordure et sans saleté. Il avait l'air très fier d'accomplir sa mission à l'aide des bénévoles. J'explique, avec son visage souriant, بوجهه المبتسم الباسم et son corps sportif والجسد ديالو الرياضي. رشيد كيقصدوا بها رشيد الوالي اللي شفنا في النص ديال القراءة كان très heureux سعيد جدا de se rendre à son travail من كيجي للخدمة ديالو. Il était كان toujours دائما habillé لابس simplement ببساطة حوايج عاديين ببساطة. Il portait كان كيلبس un t-shirt تريكونسكم de couleur mauve لون ديالو بنفسجي, un pantalon bleu سروال زرق et des espadrilles claires وسبرديلة ولا هذا كيختارها اللون ديالها فاتح كلير. Cela هادشي lui donnait كان كيعطيه un air الهيئة ديالو بأنه décontracté مطلوق مرتاح. C'est une personne هو واحد الشخص dynamique حركي نشيط plein d'énergie مليء بالطاقة et à l'esprit compétitif وعنده حس تنافسي يعني ما كيرضاش شي واحد يفوتو فشي حاجة. très ambitieux طموح جدا et audacieux عنده l'audace عنده طموح. il voulait كان كيبغي à tout prix بأي ثمن que les quartiers أن الأحياء de la ville ديال المدينة soient propres يكونوا نظيفين sans ordure بلا وسخ et sans saleté بلا زبل وبلا وسخ. il avait كان عنده l'air très fier الهيئة واللي كيبان عليه بأنه فخور très fier فخور جدا d'accomplir أنه يكمل sa mission المهمة ديالو à l'aide بمساعدة des bénévoles المتطوعين. Je manipule et je réfléchis. أولا Rachid aime-t-il son travail? واش رشيد كيبغي العمل ديالو؟ relève dans le texte ce qui te permet de répondre. رشيد بصح كيبغي الخدمة ديالو واللي كيسمح لنا بأننا نجاوبوه هو هاد الجملة هادي. Rachid était très heureux de se rendre à son travail. كان كيفرح بزاف أنه يرجع للخدمة ديالو. Comment est-il habillé? كيفاش لابس هو؟ Il est habillé simplement. لباسه بسيط. كان كيلبس ان تيشيرت كولور موف تريكونسكم لون بنفسجي, ان بونطالون بلو سروال زرق اي دي اسبادري كلير وسبرديلات اللون ديالهم فاتح. كو فوليتيل ا تو بري شنو كان كيبغي باي ثمن يديرو هو il voulait à tout prix que les quartiers de la ville بان الاحياء ديال المدينه سوا بروبر يكونوا نقيين سون اوردير بلا زبل اي سون سالتي بلا وسخ. هنا سؤال كلاس لي ديسكريبسيون سويفونت. عندنا هاد الاوصاف هادي ولا هاد النعوت رتبوهم على حساب فين خاصنا نديروهم في الجدول. هنا عندنا ديسكريبسيون فيزيك, هنا عندنا ديسكريبسيون مورال. اش كنقصدو بديسكريبسيون فيزيك؟ هي اللي كتشاف بالعين المجرده, كنوصفو الجسد ديال داك الانسان, الحاجه اللي كتشاف لنا. ديسكريبسيون مورال هي الحاجه اللي كتحس,
يعني كنوصفوا الاخلاق ديالو، وصف اخلاقي، هنا وصف بدني ولا وصف جسدي، هذا وصف اخلاقي. الاخلاق ديالو باش كتميز. انا غنصنفوا هادشي اللي عطينا فيزا سوريون، باش هادي كتشاف ولا كتحس بان الوجه ديالو باسل. سي اون ديسكريبسيون فيزيك، راه باينه كتشاف، كتشوف بان فمو ضاحك. نديروها هنا فيزيك. امبيسيو طموح، نديروها مورال بطبيعه الحال، يعني ما تشوفش الطموح ديالو ولا تعبرو ولا تقيسو شحال ديال الطموح. سبورتيف كيبان لك بان عنده عضلات، هذه اذا راه كتشاف بالعين. ديسكريبسيون فيزيك. اوغو فرحان، يعني مورال، ما تقدرش تشوف فرحان، يعني يقدر يكون هو فرحان ولكن مغوبش، يعني راه يقدر يدير انغريماج ولكن هو فرحان لداخل. اذا هذه ديسكريبسيون مورال داخل، ما عندك كيف دير تعرف. اسبري كومبيتيتيف، هذه بان عنده تنافسي وانه ما كيرضاش، يعني داكشي عنده. سي اون ديسكريبسيون مورال. ابيي لابس فيزيك. فيير فخور مورال، يعني انا فخور، يعني كتكون مورال. بلان دينيرجي مليء بالطاقه مورال. غران كبير، كتشاف لكلشي، يعني هادي راه فيزيك. بريزونطابل لابس مزيان، بريزونطابل يعني مأنتك مسكس على الحرام قاد حاجو مسيري الصباط، هادي كديروها فيزيك باينه. بغان يعني البشره ديالو بنيه، هادي ثاني فيزيك. Complète les descriptions en utilisant les mots du lexique qui convient. تكمل هاد الجمل هادو بداك المعجم اللي شفنا من قبل، دابا اللي شفنا كنا كنشوفو. il souhaite réussir sa mission، باغي يكمل المهمه ديالو à tout prix باي ثمن. il est اش كتعني؟ انه ambitieux طموح، et plein d'énergie ومليء بالطاقه، هذيك الطاقه خصو يخرجها. je retiens pour décrire une personne لكي نصف شخصا ما. il faut détailler، خصنا نفصلو ونعطي التفاصيل. son physique الجسد ديالو. sa tenue vestimentaire اللباس ديالو. on peut aussi ممكن ايضا اننا نديرو faire sa description morale، يعني نوصفو الاخلاق ديالو، يعني ايفوكي، يعني تهضر على سي كاليتي، يعني الحوايج زوينين فيه، اي سي ديفو والحوايج الخايب، الايجابيات والسلبيات ديالو. مثلا هنا كما كتشوفوا في هذا الجدول ديسكريبسيون فيزيك الجسد. فيزاج نقدروا نقولوا عليه الوجه، نقولوا بانه مبتسم باسم سوريون. غون مدور. اوفال بيضاوي، يمكن يكون راس داير بحال البيضه، وممكن ندير حوايج اخرين. بوش الفم تقدر تقول عليه غوند، يعني الفم مدور بحال الخاتم، مثلا شلاق داير بحال الخاتم. بوتيت يعني صغيور. ني ممكن يكون نيف نقولوا بوانتو، يعني مقمقم صغيور. لون يعني طويل، نيف طويل. زيو العينين نقولوا كحل، نوار فيغ خضر بلو مارون قهويا زرق. شوفو نقدروا نقولوا الشعر قصير كور. بلون زعر. نوار كحل. تانت هي اللون ديال البشره، نقدروا نقولوا برونزي يعني سمراء. بغان قهويه. ديسكريبسيون مورال بالنسبه لي كاليتي حوايج زوينه. اتخيونت هي سيلفيزونت يعني جذابه، اتخيونت شي حاجه زوينه. امبيسيوز يعني طموحه. كوراجوز شجاعه. اوغوز سعيده. سيريوز جديه جاده، انسانه جاده. ديناميك نشيطه. بلان دينيرجي يعني كلها نشاط وحيويه الى اخره. لي ديفو العيوب. اوبوسونت يعني تحرك منها، مثيره للاشمئزاز. اوبوسونت كتبعدك منها اصلا، بحال كيدفعك شي واحد بالخيوبيه ديالو ولا بسالته. ميشونت هي قبيحه. ميشونت راه ماشي كاينه اللي كيدير تقصد بها لاد، ماشي خايبه في وجهها هي ميشونت. هذه ميشونت كنقصدوا بها انها خايبه في الاخلاق ديالها، باسله حامضه. خايبه في الوجه ديالها كنقولوا لاد. باريسوز كسوله. هادو حاولوا تحفظوهم لان ينفعكم في لا ديسكريبسيون لا برودكسيون اكريت ولا في حياتكم العاديه، ينفعكم، حاولوا تحفظوهم. ندوزو للاسئله. Rachid est vêtu, هذيكم على ديال القبيله. Rachid est vêtu de façon simple, cela lui donne un air quoi, un air sympathique. راشيد كيلبس بشكل عادي، يعني ما فيش داك كرافاطه وداك بابيون صباط هادي، يعني كيلبس عادي سبرديله وتيشيرت، يعني منهم من الناس كيبان عليه ظريف سيمباتيك. لي بينيفول المتطوعون راشيد وراشيد سون تري كونطون، سعداء بزاف de leur travail في خدمتهم، يعني فرحانين في خدمتهم. ils en sont fiers يعني راهم فخورين بها يعني الخدمه ديالهم. هذا كيعوض اون كتعوض leur travail.
Je m'entraîne à أتدرب. Complète les phrases en écrivant le mot qui convient. الجمل هادو اللي عندك A, B, C نكتبو فيهم إما rouge ولا attentif ولا tremblant. rouge أحمر، أحمر أحمر. attentif هي منتبه ولا حريص ولا حاضر راسو. tremblant هو كيترعد، tremblant كيترعد. l'animateur extrêmement écoutait les volontaires. هذاك المنشط كان منتبه جدا، attentif extrêmement attentif يعني منتبه جدا، l'extrémité واصل l'extrémité يعني النهاية ديال الانتباه. هذه المرة écouter les volontaires كان كيتصنت الناس المتطوعين. les volontaires ديما هي les bénévoles ما تنساوش. أحمد avait évité la chute. أحمد فلت على ضربة من، يعني فلت من طيحة، واحد شي طيحة كان غيطيح وفلت منها. ايفيتي يعني على بونس كان غادي يطيح، الى ايفيتي يعني بحال مثلا جايك شي كره جاي ايفيتي لو بالون، جايك شي كره ضربك في الوجه كتحرك راسك يعني كتفاداها. ايفيتي لا شوت، تفادى الطيحه. مي ولكن كان ايتي ترومبلون دو بور، كان كيترعد بالخلع لان فاش نجا منها بقى كيترعد. فاش نجا من ديك الطيحه ما كان غيطيح من شي بلاصه عاليه ولا ملي نجا منها ولا شدو شي واحد بقى كيترعد لان باقا في ديك الخلع كيتخيل راسو وكان طايح كان غيوقع له. مينا اي روج دو اوند. مينا حمارت باش الحشمه، وجهها حمار بالحشوميه. دو اوند الخجل. باسكيل نا با ريوسي سون ابروف، حيت ما نجحتش في الامتحان ديالها ولا في الفرض ديالها اللي داروا لها الاستاذ ولا الاستاذ. دون pour les phrases suivantes le type de description. هنا الجمل غيعطيوهم لك وانت عدير الى نوع ديال الوصف. عندنا ثلاثه اوصاف باش تعقل عليها. ديسكريبسيون فيزيك كتهضر على الجسد، طويل قصير غليظ رقيق كحل ابيض سمار كذا، شعره طويل شعره قصير، هذه فيزيك. ديسكريبسيون مورال كنهضروا على الاخلاق ديالو، ظريف مجتهد شجاع. ديسكريبسيون فيستيمونتال كتهضر على الحوايج، لابس كذا ولابس كذا، لابس برديله لابس سروال لابس. هذه ديسكريبسيون فيستيمونتال. عارفوا كيفاش تفرقوا بيناتهم. هنا عطيك جمل وغتحاول انت تكتب وحده من هادو، واش وصف جسدي ولا وصف ديال الاخلاق ولا وصف ديال اللباس. شكون فاهم؟ سارة est intelligente et travailleuse. سارة ذكية ودمارة كتضرب تمام. C'est une description morale. Il porte un beau costume، كيلبس واحد الكوستيم زوين نوار كحل et une chemise blanche وقميجة بيضاء. C'est une description vestimentaire، جاية من vêtements. كتسمع vestimentaire تفكر لي vêtements يعني اللباس الحوايج. هنا elle a des cheveux châtains، une grande taille et des yeux verts. عنده شعره قهوي. هنا اللون ديال البشره ماشي عقل، اللون ديال البشره كنقولوا عليه بغان، لا تان بغان يعني البشره ديالو قهويه، ولكن الشعر ما كنقولوش بغان كنقولوا شاتان يعني قهوي. une grande taille حجم كبير et des yeux verts، des yeux بعينين خضر. اذا هذه description physique، وصف ديال الجسد. نكملوا. je m'évalue. complète le texte suivant، كمل النص التالي par les descriptions qui conviennent، بالاوصاف اللي كتناسب من هادو نيت بالضبط، ما تجيش من عندك. abandonner multicolore les meilleures courageuse mauvaise bleu et large verdoyant en plastique bénévole. bleu et large راه وحده. وغنشوفوا بعدا نقراو النص وعاد نشوف. cette fille هاد البنت باغي كيبان عليها شنو؟ ما كاين حتى وحده عندنا اسمها غير courageuse. mauvaise راه جمع. abandonner راه ماشي راه مذكر لان ما عندهاش اخرى. multicolore جمع، اذا ملي كتقلب حتى هي كتلقى بان courageuse شجاعه هي كتناسب. elle a amené جابت son équipe الفريق ديالها. ديالاش هنا فريق هنا اللي كيوصفو هو bénévole متطوع. a arraché انهم يجيو arraché يعني قلعوا. arraché مثلا arraché un dent يعني تحيد واحد السنه. arracher toutes les mauvaises herbes، كاع دوك الاعشاب الخايبين ولا الضارين. دو جاردان من الحديقه. ابوندوني يعني المتخلى عنه. كنقولوا مثلا سي ان اونفون ابوندوني، واحد طفل متخلى عنه سمحوا فيه والديه مثلا الزنقه. هنا جاردان ابوندوني يعني حديقه سمحوا فيها والديها مابقاوش يقادوها. ابوندوني. ال بورت كتلبس ان يونيفورم، كتلبس واحد الكسوه. اليونيفورم كيلبسوا واحد كومبليزو كيكون السروال ديال لاصق مع
مع الفوقاني ديالو كيلبسوا الميكانيك ولا كيلبسوا الصباغه باش ما يوسخش الحوايج. ان يونيفورم بلو اي لارج، زرق وواسع. الزرق علاش كيديروا لي زينيفورم هادو اللي كيكونوا عند دوك اللي كيديروا الاعمال الشاقه كيكون عنده اللون ديالو زرق، لان ما كيبانش فيه الوسخ. ما يقدروش يديروه ابيض ولا لون فاتح، يديروا لون مغلوق باش كيكون كيشد الوسخ. بلو اي لارج، دي غون ليغات، دي غون اللي كنديرو في اليدين ديالنا الصباعيات، مولتي كولور ملونين مزوقين. مولتي كولور يعني متكونه، هاد مولتي كولور مكونه من جوج كلمات، مولتي يعني بزاف وكولور يعني اللون الالوان، بزاف الالوان. اي دي بوت، البوط راه كلنا كنعرفوه، هو اللي كيدار في الرجل كيكون ديال البلاستيك باش ما يدخلش الماء. دي بوت اون بلاستيك ديال الميكا. لو جاردان الحديقه اي رودوفوني، رجعات رودوفوني يعني رجعات فيردويون، فيردويون انك خضر، نعنات خضارت يعني كون لو جاردان كون المؤنث غيكون فيردويونت او. برافو لي زانفون، زعما هنيئا لكم ايها الاولاد، فوزيت لي ميور، انتم الافضل، لي ميور احسن ما كاين. تاسعا ديكري ان ولا اون امي، وصف صديق ولا صديقه، ou une personne de ta famille ولا شي واحد من شي فرد من العائله. نوصفوه ديسكريبسيون فيزيك، مثلا نقولوا ما سور، اختي عندها البشره لو تان بغان، بشره صفراء ولا قهويه، بشره قهويه. الي غروند دو تاي، عندها صحيحه بزاف كبيره، طاي ديالها واقفه وطويله. اي تري اتليتيك، ورياضيه جدا، رياضيه جدا. ديسكريبسيون مورال، نوصفوا الاخلاق ديالها. elle est toujours souriante يعني دائما مبتسمه. ce qui la rend très aimable، اللي هادشي اللي خلاها انها دائما ضاحكه، خلاها très aimable، محبوبه بزاف عند الناس كاع اللي كتلقاها كتبتسم. lexique، lexique thématique، la description d'une personne